عفو جديد. وما حكاش على الفنانين اللي تشدت في الحبس وما خرج شيء. هو je crois ما يعمل شيء، هو يظهر لي يقولوا له يعمل. انا حسب رايي المرزوقي مهمته اللي هي بالكمية في القصر، شوية حمص شوية. سامحني عايش خويا، عايش خويا، كيف ما تحب، عايش خويا. انا نقول انا حسب رايي هذا ما نحاوش خاطر برشا ما عمل شيء، نساوه في القصر باش نذكروه عام 2020 باش نقولوا tiens مش كان عندنا رئيس في كركاش نلقاو كي روبنسون كروزوي عيانا كان شجرة شجره. لا لا، غلط غلط لطفي، خاطر هذاك قدر. ما فهمتش كيفاش تحكي عليه. لا لا، شوقت واعمل كل شيء. لا عايش خويا، عايش خويا. تقول لي معناتها وقت معارض يبندر الرئيس. لا لا، ها مش هكا، مش معارض. ما شنو بالضبط؟ ما عرفتش شنو. شفت كيفاش ضايع لطفي؟ ما ضايع، مش معارض. شنو هي؟ مو سياسي. حزب المؤتمر من اجل الجمهوريه. انت وين توا يا لطفي؟ انت وين؟ انت وين؟ مش عارفين رواحكم. انت وين تو؟ انت وين تو؟ انا والله رايح فيها معاكم جملة واحده. انت شكون؟ انت اللي وين؟ انت اللي وين؟ انت اللي وين؟ انت مع المرزوقي. انت مش فاهم حتى شيء. انت مع المرزوقي ايش مازلتوا تعملوا غادي تو؟ سامحوني لحظه. مع المرزوقي صارت. طارق كحلاوي مدير معهد الدراسات الاستراتيجية تابع لرئاسة الجمهوريه. تابع رئاسة معناها تبعكم الحمص الجبن اللي به انت هذاك. درك. لا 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 لا، ما غلطش. لا لا غلطش. لا لا، مونتاج مونتاج قص. الجمهور مش محايد، مش لازم يقص. الجمهور مش محايد، الجمهور مش محايد. حتى معنى الكلام هذا. لا لا لا، معناها غدوه نسكروا الحماس الكل. يا لطفي، يا لطفي، حق الناس ما يسالش، اما تطيح قدر هذا ما سجلت بها حتى حاجة جديده. فماش كم حتى شيء جديده، حتى شيء. برسولية قدام شعب تونسي فما كمل في القصر ولا؟ الرئيس هذاك، الرئيس هذاك والله ما تجاوبني. فما شيء، كل شيء بالمشاكل بتاعه، بالمشاكل بتاعه. فما جبن، فما حمص. يخليك انت كلطفي العبدلي كي تخرج لبرا بقدرك. شكون يخليني بقدري؟ هو لا لا، هو كمنظومة جزء من منظومة حماية الديمقراطية في البلاد هذه. يخليك انت بقدرك، مش كي وقت بن علي وقتها. سامحني معناتها وقتها وقت بن علي يا اخي وقتها انت ممكن كنت معناها. قدموا شوية، قدموا شوية، تحكيوا في امور جدية. لكن انا غالط معناها ما تحطش روحك في نفس المستوى. نحافظ على شوية في نفس المستوى. نحافظ على شوية. لطفي لطفي يا ولدي، درجه اخلاقية. حافظ على شوية يا لطفي، حافظ على شوية. نقدر اولا ساعة رئيسكم ما يخرجش يستبله الشعب التونسي هكايا. باهي لطفي، الشعب هذا التونسي بعد ثورة، بعد الناس اللي ماتت، خلينا نحكيو على القدر. وهو وخير ما كنتش نسخن مع الرئيس والناس فيه من الاول. انت ماكش عارف على روحك وين اصلا. لطفي انت ماكش عارف على روحك وين. في بار حموده. لطفي لطفي هي يظهر لي كيك. يا لطفي يظهر لي كيك. اللغة نتاع والله العظيم وين يا لطفي. نحكيو نفس اللغة. لطفي مرزوقي يا لطفي يزي. هاي هاي خلينا نقدم. هاي اكا هاي يزي اكا. لطفي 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 هاي عاد نرجعوا نقدموا نحكيو امور جدية. هو فعل فتك. باهي لطفي، هي تفدليك اكا بالله، تفدليك اكا عدي. فما تفدليك، فما تضيع. مرزوقي. باهي لطفي لطفي، حط روحك في وضع.